ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا في كل مكان. إن شاء الله النهاردة معانا حلقة جديدة على قناتنا عن قصص الصور. النهاردة إن شاء الله هنتعلم مع بعض إزاي إن إحنا نطبع البطرون بالحجم المناسب. اتعلمنا في حلقة سابقة إزاي إن إحنا بنطبع البطرون على الورق ومن الشاشة. لكن كان في إضافة بسيطة كده عشان تطبعي الباترون بحجم مناسب للكلبس أو للتوكة الأستيك اللي هتعمليه عليها. في البداية هنبدأ نتعلم ازاي نعمل الإكسسوارات بالخرز على الكلبس. اتعلمنا قبل كده في الحلقة السابقة ازاي نعمله بالكريستال. النهاردة هنتعلم ازاي نعمله بالخرز البلاستيك. نبدأ ان احنا ندخل اتنين بالشكل ده، ونبدأ ان احنا ندخل في التانية الخيط عكس اعكاس لبعضه. زي ما شايفين كده احنا بعد ما دخلنا الخرزة مع بعض كده والخرزة التانية بقى عندنا جانبين من الخيط، جانب داخل منه الخرزة التانية وجانب تاني مش داخل منه الخرزة التانية. نبدأ ان احنا نجيب الجانب اللي مش داخل منه الخرزة التانية ونبدأ ان احنا ندخله عكس عكاس للجانب الأول بالشكل ده. انا هنا بس بوريكم ازاي وانتوا بقى تطبقوها بخيط اكبر، طبعا زي ما اتفقنا قبل كده بحوالي متر ونص من الخيط البلاستيك. ونبدأ ان احنا ندخل خرزة تانية وندخل جانبين الخيط فيها وهكذا، ونقيس في الكلبس لحد ما نشوف ان عدد الخرز مساوي لحجم الكلبس. بربط الخرز في الكلبس بنفس الطريقة اللي اتعلمناها في الحلقة السابقة. تعالوا نشوف بقى ايه هي اضافة النهاردة للباترون اللي اتعلمنا ازاي ان احنا نطبعه من على الشاشة، وازاي ان احنا يكون قوي معانا، وان احنا يكون معانا اسطمبة نقدر نعمل منها بلوكات بعد كده. هقولك النهاردة بقى ايه هي التركاية اللي تقدري تطبعي بيها اي باترون ويكون متناسب مع الكلبس او التوكة بتاعتك. اول حاجة ببدأ ان انا اجيب الكلبس، هبدأ ان انا اجيب الباترون بتاعي على الشاشة زي ما انتم شايفين كده، وابدأ ان انا احط الكلبس زي ما انا حاطه هنا مستطيل كده على شكل الكلبس على الفيونكة. تمام. بعد كده ببدأ ان انا اكبر او اصغر الباترون على حسب المقاس اللي انا عايزاه للشكل بتاعي. فدايما انا بختار الشكل الاسهل ليا في الباترون. ازاي؟ يعني مثلا هنا شكل شريط الفيونكة ده بيكون معروف انه بيخرج شوية صغيرين جدا عن الكلبس. فببدأ ان انا احط الكلبس عليه وابدأ ان انا اعرف ايه هو المقاس اللي انا محتاجاه. عاوزة يخرج مثلا نص سنتي عن الكلبس وهكذا. ببدأ ان انا احط الباترون بتاعي على الكلبس واظبطه على المقاس اللي انا عايزاه بالظبط، وابدأ ان انا اطبعه فبيطلع لي الشكل موائم جدا الكلبس بتاعي، وبيكون شكله جميل ومرتب ومنسق، ومش بحتاج ان انا بعد كده ان انا اقص الفيونكة تاني وان انا ابهدل الشكل معايا. بيطلع معايا الشكل منسق جدا لشكل الباترون. طيب لو شكل زي ده ومفهوش شريطة الفيونكة اللي هي بتسهل لي شوية ان انا اعمل على الكلبس، ببدأ ان انا اجيب الكلبس بالشكل ده واخد بالي. مثلا الشكل بيكون بيتنى على منتصف الفيونكة. طيب لما يجي يتنى على منتصف الفيونكة هو هيقل من الجانبين بمقدار النص. يعني مثلا شريطة الفيونكة دي هتتني تاني للداخل، وشريطة الفيونكة الناحية التانية هتتني تاني للداخل. فببدأ ان انا اخد المقاسات كده في منتصف الفيونكة اللي هتدخل لجوه، منتصف الفيونكة اللي هتدخل لجوه الناحية التانية، وابدأ ان انا احط الكلبس زي ما انتم شايفين كده. وببدأ ان انا اشوف انا عايزة الكلبس يطلع منه الفيونكة بمقدار ايه، وببدأ ان انا اطبع على المقاس اللي انا حددته لنفسي. تمام. يعني هو بالمنطق كده احنا بناخد بالنا انه يبقى موائم لشكل الكلبس، فبيكون معايا الشكل بيطلع معايا مظبوط، مش كبير قوي ولا صغير قوي، ومش هتحتاجي تهدري خامات. وكمان اسطمبة الباترون ده بتقدري ان انت تحتفظي بيها وتعملي منها فيونكات بعد كده،
وزي ما انا علمتكم في حلقه سابقه ازاي تعملي الاسطمبه دي، ان شاء الله هنزلها لكم في صندوق الوصف. ده هيخلي معاكي اسطمبه بعد كده تقدري تستخدميها وتعملي منها اشكال كتيره جدا من الفيونكة. وكده نكون فهمنا ازاي ان احنا نطبع الباترون بشكل منسق ويلائم الكلابس بتاعي. طيب لو مثلا انا هعمله على توكة استك، فهو نفس الحكاية، لكن انا مش هقيس على توكة الاستك انا عايزة توكة الاستك هتبقى عاملة ازاي، لا، انا هقيس برضو بالكلبس، لان انا عايزاها تكون مش كبيرة قوي ومش صغيرة قوي، عايزاها متوسطة. فحجم الكلبس وحجم الفيونكة مثلا او الشكل اللي انا بعمله بالباترون على الكلبس بيكون مناسب لو احنا هنعمله برضو على التوكة. فهو الباترون بتاع الكلبس هو هيمشي معانا في التوكة الاستك. وان شاء الله تكون فادتكم التركاية دي. تعالوا بقى ننفذ مع بعض باترون النهاردة. وشكل النهاردة هو عبارة عن باترون من جزء واحد فقط، ولانه جزء واحد لازم ان احنا برضو نقيس مقاس كل جنب. نبدأ ان احنا نقسمه نصين، ونبدأ ان احنا نجيب الكلبس بتاعنا ونبدأ ان احنا نحطه في نص الفيونكة، في منتصف الفيونكة بنفس الطريقة دي. وبعد كده نبدأ ان احنا نشوف عاوزين نطلعه قد ايه من الكلبس، ازاي الفيونكة هتبقى مناسبة لحجم الكلبس زي ما اتعلمنا قبل كده. ونبدأ بقى في طباعة الباترون على القماش الجليتر. تعالوا بقى نوريكم تركاية ازاي ان انت تطبعي جانب واحد على القماش الجليتر، وتبدأي ان انت تنسخيه على الجانب التاني من غير اي مجهود. يلا بينا نتابع سوا. في البداية بجيب ادوات التنقيط بالشكل ده، بجيب ارفع اداة وببدأ ان انا اطبع الباترون بالشكل ده. زي ما قلت لكم انا هطبع جانب واحد من الفيونكة، وهتشوفوا الجانب التاني ازاي هنعمله بأقل مجهود. نبدأ ان احنا نطبعه بالشكل ده. كده نكون طبعناه على جانب واحد بالشكل ده، بيكون ظاهر معانا كده. وبعد كده ببدأ ان انا اقص على قد الفيونكة قماش جليتر، ده عشان يوسع لي شوية اقدر ان انا اتحكم فيها. بعد كده ببدأ ان انا اقص او اتني، اقصد القماش الجليتر على الجانبين بالشكل ده. الجانب اللي احنا طبعناه يبقى فوق، نبدأ ان احنا نقصه مزدوج بالشكل ده. نبدأ ان احنا نقص، هيبقى ظاهر معايا زي ما انتم شايفين كده. اهو كده طبعنا الجانبين من غير اي مجهود. بعد كده نبدأ ان احنا نتنيهم للمنتصف بالشكل ده بشمع او لزق دبل فيس، ونبدأ ان احنا نلزقه. وبعد كده ببدأ ان انا اقص شريطة مستطيلة للفيونكة في المنتصف. ابدأ ان انا احط كمان لزق دبل فيس في منتصف الفيونكة، وابدأ ان انا اجمع شريطين الفيونكة من الجانبين بالشكل ده. والكلبس كمان بحط له لزق دبل فيس، وابدأ ان انا الزقه. بعد كده ببدأ ان انا اجيب الشريطة واحط فيها برضو لزق دبل فيس، والفها على الفيونكة. وبكده نكون قربنا نوصل لنهاية حلقتنا، والى اللقاء مع حلقة جديدة. مع السلامة.